السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونثني عليه الخير كله، نشكره ولا نكفره، ونخلع ونترك من يفجره. إياه نعبد وله نصلي ونسجد، وإليه نسعى ونحفد، نرجو رحمته ونخشى عذابه، إن عذابه الجد بالكفار ملحق. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله وحبيبه وخليله وصفوته من خلقه، أرسله بالحق بشيرا ونذيرا، فشرح به الصدور وأنار به العقول، وفتح به أعينا عميا وآذانا صما وقلوبا غلفا، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله أيها الأحبة في هذا اللقاء المبارك في بيت من بيوت الله، وعلى مائدة من موائد الذكر. نتذاكر نحن وإياكم بشيء يزيد إيماننا ويحفظ أوقاتنا ويرضي ربنا سبحانه وتعالى. وأبشروا وأملوا فأنتم ضيوف الرحمن سبحانه وتعالى، والله عز وجل أكرم الأكرمين، وإذا أعطى أكرم سبحانه وتعالى. الله عز وجل جعل هذه البيوت بيوته لإقامة ذكر الله عز وجل، كما قال النبي عليه الصلاة والسلام: إنما هذه البيوت لإقامة الصلاة ولذكر الله. فالله عز وجل قال: في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة. إيش اللي دفعهم لهذا الشيء؟ يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار. صلى الله يثبتنا وإياكم. لماذا؟ أو ما النتيجة؟ ليجزيهم الله أحسن ما عملوا ويزيدهم من فضله، والله يرزق من يشاء بغير حساب. الله عز وجل إذا رزق بغير حساب سبحانه وتعالى، ولكن لمن؟ لأولئك الرجال الذين ذكروا الله عز وجل بالغدو والآصال. فين؟ في بيوت الله عز وجل، يتلمسون نور الله، لأن نور الله كما قال سبحانه وتعالى في سورة النور: الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، الآية، إلى أن قال: في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه. يعني اللي يبغى النور سيجد إن شاء الله في المساجد في بيوت الله عز وجل، فهي طريق الهداية. فالمساجد هي طريق الهداية. وأول فعل فعله النبي صلى الله عليه وسلم عندما نزل المدينة بنى المسجد، لأنه نقطة الانطلاق إلى الله. نقطة الانطلاق إلى الله هو المسجد. الله عز وجل يقول: إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله، فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. طريق الهداية بداية من المسجد، لذلك كانت دعوة النبي صلى الله عليه وسلم وهدايته للناس أجمعين كانت من المسجد. نحن بحاجة إلى أن نحيي بيوتنا، إلى أن نحيي بيوت الله عز وجل بذكره وإقامة الصلاة وتلاوة القرآن والاجتماع على ذكر الله. فإنه ما اجتمع قوم يذكرون الله إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده. وأيضا يقال لهم في ختام الاسم: قوموا مغفور لكم قد بدلت سيئاتكم حسنات. نسأل الله يجعلنا وإياكم من المكرمين في مثل هذه المجالس. فهذه تذكرة أيها الأحبة لي ولكم بأن تكون بيوت الله عز وجل عامرة ولو بالساعات البسيطة.
تخيل إنسان يأتي ويصلي المغرب في هذه الليلة ويمكث في هذا المسجد يستمع لذكر الله عز وجل حتى يصلي العشاء. هذه ساعة تقريبا، ساعة. هذه الساعة يقول النبي صلى الله عليه وسلم فيها: وانتظار الصلاة بعد الصلاة فذلكم الرباط فذلكم الرباط. يعني مثل المجاهد في سبيل الله المرابط، تستغفر لك الملائكة منذ أن جلست، منذ أن دخلت هذا المجلس حتى تخرج منه. اللهم اغفر له اللهم ارحمه. فنسأل الله من فضله، وثقوا تماما أن الله عز وجل والله ما يخيب من حضر بإذن الله عز وجل، ما يخيب من حضر. ولذلك الله عز وجل له ملائكة سياحون كما في الحديث، ذلك يسألهم الله عز وجل عن هؤلاء الذين يجتمعون ويذكرون الله عز وجل. الشاهد من الحديث قالوا فيقول الملائكة: يا رب فيهم فلان إنما جاء لحاجة، يعني ما جاء للذكر ولا جاء يبغى يمكن ينتظر واحد، ولا يريد مثلا عمل معين، ولا يريد شغلة، يعني ما قاده ذكر الله عز وجل أو أنه الرغبة في أنه يسمع ذكر الله أو يذكر الله عز وجل في المسجد. فقال الله عز وجل: هم القوم لا يشقى بهم جليسهم، يعني تشمل رحمة الله عز وجل معهم. وهذا من رحمة الله ومن كرمه. شفت أكرم الأكرمين، حتى لو جاء الإنسان إلى هذا المكان وما له ذيك النية يكرمه الله عز وجل مع من أكرم. فنسأل الله يكرمنا بكرمه وفضله سبحانه وتعالى. أيها الأحبة، حديثنا اليوم عن يوم عظيم كلنا نحتاج أن نذكر بأنفسنا، وحقيقة لا مفر منها. هذا اليوم ذكره الله عز وجل في آيات تقشعر منها الجلود، تقشعر منها الأبدان. عندما يقرأ الإنسان الآيات التي وردت في هذا اليوم يجد أنها آيات تهز الوجدان وتخاطب القلوب قبل أن تخاطب العقول، وهو حقيقة لا مفر منها، سواء نسيناه أم تذكرناه. إن نسيناه فلن ينسانا، وإن تذكرناه فإننا سنصحح من أحوالنا. عندما يغفل الإنسان عن ذكر هذا اليوم يطغى. كلا إن الإنسان ليطغى. كلنا نعيش في الدنيا وننسى. أن رآه استغنى، يرى ماله ويرى جاهه ويرى أحواله يمينه وشماله، فيرى أنه مستغني ما يحتاج أحد، وأنه كذا لسان حاله يقول أنه سيبقى في هذه الدنيا ما يموت ولا يحاسب. لسان حاله وإن كان عنده معرفة بأنه سيموت وأنه سيحاسب، لكن لسان حاله يقول بأنه سيبقى ويطغى ويأكل ويشرب ويتلذذ من ملاذ الدنيا وكأنه لن يموت ولن يبلى. الله عز وجل عندما أنزل القرآن أنزل آيات عظيمة، بل تجد أغلب آيات القرآن تتكلم عن يوم الآخر، عن يوم القيامة، وعن أحواله وعن أهواله وما جعل الله عز وجل فيه. بل معظم آيات المفصل في آخر القرآن كلها تتكلم عن يوم الآخر وعن يوم القيامة، وما فيه من أهوال وما فيه من جزاء وما فيه من حساب وما فيه من نجاة وما فيه من نعيم وما فيه من عذاب فالله عز وجل ذكر الأهوال التي يجدها الإنسان يوم القيامة في كتابه في مواطن كثيرة من القرآن الكريم. ولذلك سماه الله عز وجل بأسماء تقرع القلوب. سماه الله عز وجل بيوم الطامة، بالصاخة، بالزلزلة. سماه الله عز وجل بيوم من يعطينا أسماء له؟ ورد الحاقة، القارعة، الزلزلة، تغابن، أسماء كثيرة أوردها الله عز وجل في القرآن الكريم. ليه؟ ليبين أن هذا القرآن أو أن هذا القرآن كله أو أغلبه يتكلم عن هذا اليوم اللي هو الحقيقة التي سنصل إلى يوم القيامة. الله عز وجل عندما تحدث عن اليوم الآخر وأهواله تكلم عن العالم العلوي وما يحصل فيه، ثم تكلم عن العالم السفلي وما يحصل فيه، ثم تكلم عن العالم البشري وما سيحصل له. فالله عز وجل عندما تكلم مثلا عن العالم العلوي
ماذا سيحصل له؟ فقال سبحانه وتعالى: إذا السماء انفطرت. إذا السماء انفطرت. تخيل هذه السماء الطويلة الكبيرة العريضة تنشق وتزول وتذهب تتفطر. شفت القزازة عندما تأتي القزازة وتشوفها أنت كاملة لك، ثم شوي انكسرت تجدها ما عاد كأنها موجودة، انتهت. هذه السماء الموجودة تتفطر يوم القيامة وتزول. إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت. الكواكب هذه التي نراها في السماء نراها بعيدة جدا، وربما ما نرى منها إلا أعداد بسيطة. هذه الكواكب تراها مغطية الكون كله بأعدادها وأحجامها وأضوائها، لكننا ما نرى منها إلا أجزاء بسيطة لبعد المسافة بيننا وبينها. الله عز وجل يقول: فلا أقسم بمواقع النجوم. ما قال فلا أقسم بالنجوم، هناك قسم آخر أقسم بالنجم سبحانه والنجم إذا هوى، لكن في القسم هذا لا، أقسم بمواقع النجوم. ليه؟ إيش قال فلا أقسم بمواقع النجوم، وبعدها ماذا قال؟ وإنه لقسم لو تعلمون عظيم. ترى هذا القسم اللي أقسم الله عز وجل به عظيم، لكن من هم اللي يعرفون عظيم؟ قال لو إيه؟ لو تعلمون، يعني ما يعرف عظمة هذا القسم إلا من علم الحقيقة أو جزء من الحقيقة. أذكر أحد علماء الفلك ذكر إحصائيات عن النجوم هذه وأحجامها. طبعا أصغر نجم من النجوم هذه يعادل حجم الأرض آلاف المرات التي نراها كالنقط في السماء. سئل علي بن أبي طالب رضي الله عنه: كم ما بين السماء والأرض؟ قال: دعوة مستجابة. مسافة دعوة مستجابة. المسافة بالطرق العلمية، لأن الله عز وجل قال فلا أقسم واقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم. نأخذ شوية من العلم هذا علشان نعرف عظمة القسم وعظمة الخلق. يقول علماء الفلك معتمدين على دراسة فيزيائية. الدراسة الفيزيائية تقول إن سرعة الضوء كم تقطع في الثانية؟ الضوء عندما يمشي الضوء تريليون؟ لا أهل الفيزياء، الضوء كم ينطلق، كم سرعته في الثانية؟ بيض الله وجهك، أحسنت. 300,000 كم؟ كيلو متر. 300,000 لذلك يقولون الضوء هو أسرع شيء موجود، يعني هم أسرع شيء اكتشفه البشر هو ماذا؟ الضوء. يعني لو شغلت نور هنا في ثانية واحدة يقطع 300,000 كيلو متر. طبعا من أقرب الكواكب إلى الأرض الشمس، قالوا يقطع ضوءها ويتشرق في الصباح حتى يصل الأرض كم دقيقة؟ 8 دقائق وربع تقريبا. اضرب كم في الدقائق، كم فيها ثواني، ثم اضرب الناتج في 300,000 تطلع لك المسافة التقريبية بين الشمس والأرض. هذه إيش؟ هذه مسافة تقريبية طبعا ليست حقيقية، لأن ما في واحد بيحط المتر في الشمس، لكنها مسافة إيش؟ تقريبية. طيب هناك نجوم بدأ علماء الفلك يقيسون المسافة بينها وبين الأرض، يرون هذه المسافة، وقاموا يقيسون هذه المسافة بالسرعة الضوئية. طبعا تذكرون إذا جاء واحد قال والله هذا رقم فلكي، إيش معنى رقم فلكي؟ يعني ما إيش؟ ما ينحسب. تجي تحسب فلان الحاسبة تعطيك كذا حرف إي مقلوب، يعني والله ما في إمكانية للحساب، هذا صعب جدا. هذا هو الرقم الفلكي. الرقم الفلكي هذا نسبة إلى الفلك وأجرامه وأحجامه وسرعة ضوئه. الله عز وجل عندما خلق النجوم جعلها مضيئة وضوءها ينطلق إلى الأرض. قالوا في هناك من النجوم حتى يصل ضوءه إلى الأرض، حتى يصل الأرض
من يمكث 6 أشهر، 6 أشهر، وهو يمشي في كل ثانية كم؟ 300,000 كيلومتر في كل ثانية واحدة. طبعا طلع كم في 6 أشهر ثواني، حساب فلكي صح، ثواني، ثم اضرب الناتج في كم؟ في 300,000. هذا يطلع مسافة النجم الموجود هذا الذي اكتشف بينه وبين الأرض. والله جت اكتشافات ثانية شوية، لو والله في نجوم يقطع ضوءها أكثر من 2 سنين، والله وجدوا نجوم أكثر من 10 سنوات، والله شوية لنجوم أكثر من 1,000,000 سنة، 2,000,000 سنة وماشي. وصلوا إلى آخر إحصائية بأن هناك نجم يقطع ضوءه حتى يصل الأرض 6 بلايين سنة ضوئية. 6 بلايين، بلايين ما هو ملايين، 6 بلايين سنة ضوئية حتى يصل ضوءهم إلى الأرض. هذا ما بين النجم والأرض. طيب ما بين النجم والسماء الله أعلم. السماء كم سمكها؟ ما بين السماء والسماء، السماء الثانية، الثالثة، الرابعة. شيء عجيب، خلق عظيم. هذه أرقام فلكية في إيش؟ فيما بين النجوم والأرض. الله عز وجل عندما قرأ شيخنا الشيخ أحمد جزاه الله خير في صلاة المغرب، إيش الآية التي قرأها في الركعة الأولى؟ آية الكرسي. لماذا سميت آية الكرسي؟ كرسي ذكر فيها الكرسي. طيب ما هو الكرسي؟ لا ما هو العرش. أحسنتم، موضع الذي يضع فيه أو عليه ربنا قدميه، هذا يسمى إيش؟ الكرسي. الله عز وجل يقول وسع كرسيه السماوات والأرض. الأرقام الفلكية هذه اللي ما حطنا على أن نعقلها أو ندرك حقيقتها كاملة، الله عز وجل يقول وسع كرسيه السماوات والأرض. الأرض بأفلاكها، الأرض بما فيها، والسماء بأفلاكها كلها وسعها الكرسي، اللي هو الموطن الذي يضع ربنا عليه قدميه. طيب الكرسي هذا كم نسبته للعرش الذي يستوي عليه ربنا استواء يليق بجلاله وعظمته؟ كحلقة ألقيت في فلاة. كرسي للعرش كحلقة، حلقة المفتاح شفتوها؟ لو رميتها في فلاة في أرض فاضية، كم نسبة الحلقة للأرض؟ هذا الكرسي. وما قدر الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون. الله أكبر، خلق عظيم ما يجعلك إلا أن تقول تبارك الله أحسن الخالقين. شيء عظيم. ذلك الله عز وجل يقول وما قدر الله حق قدره، ما عظم الله حق تعظيمه. وإلا لو أمعن الإنسان في خلق الله عز وجل لعلم عظمة الخالق سبحانه وتعالى. إذا هذا الخلق العظيم لم نستطع أن تحط به عقولنا، فكيف بالرب سبحانه وتعالى؟ لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار وهو اللطيف الخبير سبحانه. لا تدركه الأبصار والعقول. موسى عليه السلام قال رب أرني أنظر إليك. موسى عليه السلام عرف أنه جريء، ومن جرأته عليه السلام وقوته أنه سأل الله أن يراه. قال رب أرني أنظر إليك قال لن تراني ولكن انظر إلى الجبل فإن استقر مكانه فسوف تراني فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا. جبل أصم تجلى ربه جل وعلا له فجعله دكا، لم يتحمل رؤية الله.
جعله الله عز وجل مثال لموسى. يا موسى جبل شبه أصم ما استطاع أن يراني، لذلك لن يتحمل أحد رؤية الله عز وجل في الدنيا. فالله عز وجل عظيم، ومن عظمته أن الجبال الصم تخشع وتذل له سبحانه وتعالى. فهذا تقرير بسيط عن عظمة هذا الخلق، والتي تدلنا على عظمة الخالق سبحانه وتعالى. وإنه لقسم لو تعلمون عظيم. هذا القسم بماذا أقسم الله عز وجل؟ إنه لقرآن كريم. أقسم الله عز وجل بأن هذا القرآن كريم، والله عز وجل ضمن هذا القرآن ما يدل على عظمته وعلى تحذيره من اليوم الآخر وأهواله وما أودعه الله فيه من آيات عظيمة. فالله عز وجل قال: إذا السماء انفطرت، وإذا الكواكب انتثرت، وإذا البحار فجرت، وإذا القبور بعثرت. الله أكبر. تخيل البحار هذه ماء، الناس اليوم إذا حصل حريق إيش يطفونه به؟ بالماء. تخيل البحر هذا يتفجر نار. وإذا البحار سجرت، البحار هذه تنطلق منها نيران عظيمة تتسجر يوم القيامة، ويدل على هول الموقف وهول ذلك اليوم. إذا الشمس كورت، زالت انتهت. إذا الشمس كورت، وإذا النجوم انكدرت، تساقطت. هذه الأحجام الكبيرة العظيمة خلاص زالت، تتساقط وتتناثر. وإذا البحار سجرت، وإذا العشار عطلت، وإذا الوحوش حشرت، وإذا النفوس زوجت، وإذا البحار سجرت، وإذا النفوس زوجت، وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت، وإذا الصحف نشرت، وإذا السماء كشطت، وإذا الجحيم سعرت، وإذا الجنة أزلفت. في النهاية: علمت نفس ما أحضرت. الله أكبر. بعد هذا كله تعلم النفس، علمت يعني وصلت إلى مرحلة يقين أن كل العمل الذي عملته وقدمته أصبح بين يديها. علمت نفس ما قدمت وأخرت. خلاص هنا يحصل العلم، ما عاد في ظن ولا عاد في شك، خلاص علم. لكن هل فيه تمني؟ هل في ناس يتمنون أشياء في ذلك اليوم؟ نعم فيه تمني. الله عز وجل يقول إيش؟ كلا إذا دكت الأرض دكا دكا، وجاء ربك والملك صفا صفا. يأتي الله عز وجل يوم القيامة للفصل بين الخلائق، والملك صفا صفا، وجيء يومئذ بجهنم، يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى. تذكر، يقف على علم، خلاص وصل إلى حقيقة. لو جاءك واحد بخبر ثم جئت أنت وترددت في تصديقه، والله لو قال مثلا عندنا في البيت مثلا الكشاف محروق، والله أنت جاءك خبر، هذا الخبر قد تصدقه وقد لا تصدق، وعندما رجعت للبيت وجدت الكشاف محروق. يوم وجدت الكشاف محروق حصل لك وصلت إلى مرحلة إيش؟ يقين. في ناس عندما جاءهم الخبر، عندما نقل لك الخبر بأن الكشاف محروق أيقنت. لماذا؟ لأن الذي نقل إليك الخبر عندك ثقة ثبت. لكن عندما تأتي أنت وينقل لك ثقة ثم ما تصدقه، فتروح وتشك ثم تذهب، فعندما رأيت الكشاف وصلت إلى مرحلة أنك وقفت على الحقيقة،
ما عاد في مجال للشك. الله عز وجل له المثل الأعلى يوم القيامة، يقول أن أهل الموقف في ذلك اليوم خلاص يتذكرون ويعرفون الحقيقة، حتى اللي كانوا يشكون ويجحدون ويجادلون في الله عز وجل خلاص وقفوا ويتذكرون، جتهم الذكرى الآن تذكروا. لكن الله عز وجل يقول وأنى له وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى. الآن تأتي الأمنيات، يتمنى خلاص يوم شاف الذكرى يقول يا ليتني قدمت لحياتي، يتمنى أنه استغل الحياة لأنها كانت بسيطة. قال كم لبثتم في الأرض عدد سنين قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم فاسأل العادين قال إن لبثتم إلا قليلا. شيء بسيط، لكن إيش أنتم اللي فرطتم. وهم في ذلك اليوم يرون أنهم ما لبثوا إلا يوم وبعض يوم. في واحد تقاعد، ويوم في حفل التقاعد طبعا هو خدم 40 سنة في الخدمة، فسألوه في حفل تقاعده قالوا كيف وجدت خدمتك هذه ل 40 سنة؟ 40 سنة عمر، تخيل واحد وصل عمره 40 معناته أنه وصل إلى عز شبابه، بلغ أشده، حتى إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة. فالله عز وجل جعل 40 سنة هي بلوغ الأشد، يصل الإنسان إليه يمشي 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 إلى 40، بعد 40 خلاص يبدأ ينزل، خلاص ما عاد في زيادة، أشد. فسألوا قالوا كيف وجدت خدمتك 40 سنة؟ قال والله كأني تعينت قبل شهر. يقول والله كأني قبل شهر يوم تعينت ذاك اليوم. مرت 40 سنة في لمح البصر، 40 سنة ثلث عمره أو أكثر، أو ربما نصف عمره يقول إنها كأنها شهر، ونحن لازلنا فين؟ في الدنيا. طيب كيف في الآخرة؟ إن لبثتم إلا قليلا. قالوا لبثنا يوما أو ما هو يوم حتى، لا قالوا يوم كثير، بعض يوم، جزء من يوم، ما هو يوم. ليش؟ لأنها كانت قليلة. يا ليتني قدمت لحياتي فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد. يا أيتها النفس المطمئنة، الله يجعلنا وإياكم منه، ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. مطمئنة، هذه مطمئنة في يوم الفزع الأكبر، وهذا من أسماء يوم القيامة، يوم الفزع الأكبر. وهم من فزع يومئذ آمنون. الناس خائفون، وهناك نفوس مطمئنة وآمنة. ليه؟ لأنها عرفت ما لها وما عليها في الدنيا، فاطمأنت فين؟ في الآخرة. أمنت، خافت في الدنيا فأمنت في الآخرة. لكن اللي يأمنوا في الدنيا يخافون في الآخرة، نسأل الله العافية والسلام. لذلك فلا يأمن مكر الله إلا القوم الخاسرون. في ناس آمنين من مكر الله عز وجل. لذلك تجد بعض الناس في أفعاله ما كنا سيموت، ما كنا سيحاسب، بل ربما بعضهم عندما تعظه قال يا أخي لا تسمقني ولا تقول لي أمر معروف ولا تنهى عنه، أنتم تبغون تشددون علينا وتضيقون علينا، وكأنه ما خلق إلا للعبث واللعب. كذا هو لسان حاله يقول وما خلقت إلا الألعب وألهو، وما الحياة الدنيا إلا لعب ولهو. حياة الدنيا لعب ولهو، إلا من جعلها طريقا لرضا الله عز وجل. فلذلك أيها الأحبة، العالم العلوي يحصل فيه هذا الأمر، تتناثر وتتساقط وتزول وتذهب كلها، فالله عز وجل يجعلها كأن لم تكن. كل واحد يأخذ كتابه بيش، إما بيمينه وإما بشماله.
فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. مثقال ذرة، ما هو مثقال الذرة؟ قالوا الذرة هي التي لا ترى بالعين، مجرد أصغر شيء في الوجود، ما تشوف إلا في الضوء. إذا شفت باب كذا داخله مع الشمس تشوف إيش؟ ذرات، صح؟ ذرات صغيرة نحن الآن ما نشوفها، بس لو دخل نور كذا نشوف ذرات في الجو، صح؟ هذا مثقال الذرة، تعمله تراه، إن خير رأيته وإن شر رأيته. فالله عز وجل قال أن الأرض تزلزل. طيب الجبال هذه، ويسألونك عن الجبال فقل ينسفها ربي نسفا فيذرها قاعا صفصفا لا ترى فيها عوجا ولا أمتا. الله أكبر، شيء عجيب وأحوال عجيبة تتغير تتبدل هذه النواميس كلها. فالله عز وجل يغير كما غير النواميس العلوية يغير النواميس أو المخلوقات السفلية فتتغير الجبال والأرض. الله عز وجل صور لنا المشهد في العالم الأرضي، صور لنا المشهد في صورة عظيمة في أول سورة الحج، فقال يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم. كلنا رأينا الزلزال في تركيا وفي سوريا، والله مناظر عجيبة، والله مناظر لم نستطع أو نتمالك أن نستمر ننظر إليها، والله ما استطعت أكمل الكثير من المناظر من عظمة الموقف ومن عظمة ما رأينا ومن هول ما رأينا، مع أنه شيء لا يقارن بما سيحصل يوم القيامة. شيء بسيط، صورة بسيطة، أنفس تزهق وبيوت تهدم وشوارع تخر داخل الأرض ونفوس تصيح. إلى الآن مئات الأنفس لا يعلمون أين هم تحت الأرض، تلعتهم الأرض. قدرة عجيبة في ثواني معدودة بسيطة، في ثواني معدودة. لا إله إلا الله. رأيت تصوير جوي، صورت الأقمار الصناعية كيف كانت هزة الأرض، ما يمكن رأيتم، فوجدوا الهزة طبعا هي في أقل من دقيقة، ثواني معدودة تحركت الأرض كذا، زلزال تحركت فقط، مشت بهذا الشكل، فحصل هذا الدمار الهائل في أقل من 60 ثانية، أقل ما وصل 60 ثانية، ثواني معدودة حصل هذا الدمار الهائل. وكم رأينا من الزلازل والفتن والبراكين وغيرها التي جعلها الله عز وجل آيات، جعلها عبر يتعظ بها الإنسان، وجعلها الله عز وجل قد تكون لقوم عقوبات وقد تكون لقوم كرامات، فيكرم الله عز وجل بها للطاعة فيتخذهم شهداء، ويكرم بها ويعاقب الله عز وجل بها المعاصي نسأل الله العافية يجعلها لهم عقوبة ويخسف بهم الأرض كما خسف بهم بقارون وكما خسف بغيرهم من العصاة. فالله عز وجل صور هذا المشهد اللي هو مشهد يوم القيامة، فقال إن زلزلة الساعة شيء عظيم يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. ذلك الساعة لا تقوم إلا على أشرار الناس، نسأل الله العافية والسلام، ويرون هذا العذاب هذه الزلزلة وهذه التغير للنواميس، نسأل الله العافية والسلام، فتضع كل ذات حمل حملها من الخوف والهلع، وكل واحد يقول نفسي نفسي، يبغى النجاة، ما في. يوم يفر المرء من أخيه
وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه. وهذا حال العالم البشري. العالم البشري كل واحد يفر عن الآخر، ما يعرف الآخر حتى أقرب الأقربين. فإذا جاءت الطامة الكبرى، سماها الله عز وجل الطامة الكبرى، والله أنا تقشعر الأبدان من هذه اللفظة، طامة صاخة. الطامة الكبرى، ايش يحصل؟ يوم يتذكر الإنسان ما سعى. يتذكر على طول الشريط الذكريات. يقول واحد يقول صرت بحادث تقلبت السيارة، يقول جاءني حادث، يقول تقلبت السيارة، قال والله أنا تقلب يمكن 3 قلبات، والله أنه عرض علي شريط حياتي كله. اي والله، قال والله اني رايت الموت، قال فالشريط شريط الحياه كذا لف بسرعه، قال تذكرت كل شيء، اغلب حياتي كلها مرت علي في الشريط. يقول فعرفت ان مشهد يوم القيامه سيكون بهذا الشكل، نسال الله العافيه والسلام. يوم يتذكر الانسان ما سعى وبرزت الجحيم لمن يرى فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى. خلاص أقدموا، كل واحد يريد مصيره. برزت الجحيم للغاوين وأزلفت الجنة للمتقين، وكل سيذهب إلى مصيره، نسأل الله العافية والسلامة. يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. إذن هذه أمنية ثانية. في ناس يتمنون أنهم إيش؟ أنهم كانوا تراب، ما كانوا خلق. هذاك يتمنى إيش؟ يا ليتني قدمت لحياتي. هذا يتمنى أنه كان تراب، من المناظر التي رآها، من هول الموقف الذي رآه. طيب في ناس يتمنون أمنية ثانية من البشر، يتمنون أنهم إيش؟ أنهم يرجعون. هذاك يتحسر أنه قدم لحياته، وهذا يتمنى أنه كان تراب. وفي ناس يتمنون أنهم يرجعون، بل تصل بهم الأمنية أنهم يطلبون من الله عز وجل أن يرجعون. قال رب ارجعون. ليه؟ لعلي أعمل صالحا فيما تركت. شوف، ما قال لعلي أعمل صالحا أتزود، لا، قال صالحا في إيش؟ فيما تركت. يعني أشياء كثيرة تركتها، أبغى أرجع أعمل هذه الأعمال التي تركتها، أتداركها، لأني وجدتني خسرت خسارة عظيمة بتركها. أنا مرة من المرات مسكت أحد الشباب ما يتسنن بعد الفريضة، قلت ليش ما تتسنن؟ قال والله هذه سنة ما هي واجبة. قلت والله لا يأتين عليك يوم والله أنت تتمنى أنك صليتها. اي والله إن يأتي عليك يوم أنت تتمنى أنك صليتها، وأنك سجدت 4 سجدات، ترى ب4 درجات، ما هي بسهل. أنت لو صليت 2 ركعتين الراتبة بعد كل فريضة معناته سجدت كم؟ 4. ما تسجد لله سجدة إلا رفعك الله بها درجة. المهم الولد والله كذا جلس يفكر شوي، قال طيب والله في أشياء كثيرة قد تركناها سنوات كثيرة، والله ما قد صليت. أنا الآن في المرحلة في الجامعة، أولى جامعة تقريبا أو 3 ثانوي. قال والله أني سنين كثيرة ما صليت هذه الأشياء. قلت احسب السنين هذه وكم فرطت، كم تركت من نوافل. ترى هذه كلها ستتحسر عليها، ولكن إيش؟ ما ينفعك التحسر. تريد أنك ترجع لأجل أن تصليها، والله ما ترجع. تريد تتمنى أنك قدمت لحياتك، والله ما ينفعك هذا التمني. ترك فرصة
إيش تأخذ منك ركعتين تصليها بعد الفريضة؟ ولذلك أيها الأحبة كم من الفضائل نفرط فيها، أشياء كثير نفرط فيها، ثم عندما تأتي للميزانية العامة لمثل هذا العمل تجد أنك تركت شيء كبير. عندما تترك مثلا سنن الرواتب 12 ركعة في اليوم، يعني كم سجدة؟ 24. 24 12 ركعة 24 سجدة، يعني 24 درجة كل يوم. تخيل يعني 24 في 360 يوم في السنة كم؟ عليك الحساب وانت ماشي سنة سنتين ثلاثة. فضائل كبيرة جدا ضيعت، ما بيتحسر عليها إلا في ذلك اليوم. قال رب ارجعون لعلي أعمل صالحا فيما تركت. يأتيه الرد: كلا إنها كلمة هو قائلها ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون. خلاص أنت في حياة البرزخ ما عاد ينفعك شيء إلا ما قدمت من عمل، فرصة واحدة. لذلك لو كانت الحياة متعددة لكان الأمر سهل، والله ذا اليوم بنصلي وبكرة بنضيع، ولا قبل الموت بشهر شهرين زبطنا الأمور وإن شاء الله تجي الخاتمة حسنة. ولا في الحياة هذه نخرب وفي الحياة الثانية نزبط. لا هي ليش الموت مرة واحدة؟ كيف سيكون هذا الموت؟ كيف ستكون هذه العاقبة؟ وذلك الله عز وجل يذكرنا في القرآن باليوم الآخر لأجل نحسن من أوضاعنا، نحسن من علاقتنا بالله عز وجل، نتذكر الوقوف بين يديه، نتذكر ماذا سيحصل في هذا الموطن. الله عز وجل يبين هذا اليوم كيف سيكون وكيف بعده وكيف قربه. لذلك من السنة في فجر يوم الجمعة اللي هو اليوم الذي ستقوم فيه الساعة يوم الجمعة، يسن للإنسان أن يقرأ ما كان يقرأه النبي صلى الله عليه وسلم في الركعة الأولى السجدة، والركعة الثانية الإنسان، وكلها تذكر بإيش؟ تذكر باليوم الآخر وما فيه وما أعده الله عز وجل، وكيف ينقسم الناس فيه إلى مجرمين ومسلمين وفاسقين. أفنجعل المسلمين كالمجرمين ما لكم كيف تحكمون؟ فالله عز وجل صور لنا صورة كاملة. اقرأ سورة السجدة بتمعن وتفكر تجد فيها تصوير كامل لليوم الآخر. ثم اقرأ سورة الإنسان ترى فيها تصوير آخر لمن؟ لأولئك الذين اصطفاهم الله عز وجل وأعطاهم جنات النعيم. لذلك يقول الله عز وجل عن أولئك يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا. هذولا ما وصلوا لهذه الدرجة لأنهم يخشون من ذلك اليوم واستعدوا له. خشيتهم لذلك اليوم أورثتهم هذا النعيم. يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا. طيب ماذا فعلوا؟ ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا إنما نطعمكم لوجه الله. ما هي المفاخرة ولا المكابرة ولا المكاثرة، لا. لماذا؟ الغرض ليش؟ لوجه الله، لا نريد منكم جزاء ولا شكورا إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا. الله يجعلنا وإياكم من أهل الجنة. الله يجعلنا وإياكم من أهل الجنة. اللهم إنا نسألك فردوس الأعلى من الجنة.
متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا ودانية عليهم ظلالها وذللت قطوفها تذليلا ويطاف عليهم بآنية من فضة وأكواب كانت قوارير من فضة قدروها تقديرا ويسقون فيها كأسا كان مزاجها زنجبيلا عينا فيها تسمى سلسبيلا ويطوف عليهم ولدان مخلدون إذا رأيتهم حسبتهم لؤلؤا منثورا وإذا رأيت ثم رأيت نعيما وملكا كبيرا وهجعلنا وإياكم من أهل الجنة نسأل الله من فضله عاليهم ثياب سندس خضر واستبرق وحلوا أساور من فضة وسقاهم ربهم شرابا طهورا إن هذا كان لكم جزاء وكان سعيكم مشكورا. هذا هو الختام. الله أكبر. فهذا هو جزاؤهم عندما خافوا هذا اليوم. لكن في المقابل سأل سائل بعذاب واقع للكافرين ليس له دافع من الله ذي المعارج تعرج الملائكة والروح إليه في يوم كان مقداره 50,000 سنة فاصبر صبرا جميلا إنهم يرونه بعيدا ونراه قريبا. يرون أن يوم القيامة وأن الموت بعيد ما هو بجاي، لكن الله عز وجل يقول ونراه قريبا. ثم يبين الله عز وجل الأحوال يوم تكون السماء كالمهل. تخيل هذه السماء كلها تصبح زي الماء الحار يمشي. وتكون الجبال كالعهن مثل الصوف المنفوش. وتكون الجبال كالعهن ولا يسأل حميم حميما. وين الأصحاب وين الأصدقاء؟ ما حد يسأل عن الثاني ولا حد يعرف أحد. ولا يسأل حميم حميما، ما قال إيش قريب ولا قال صديق، قال حميم. ومن في الأرض جميعا ثم ينجيه كلا إنها لظى. هنا وصف جهنم نزاعة للشوى تدعو من أدبر وتولى وجمع فأوعى. الآيات. هذا هو مصير من؟ مصير ذلك الذي كذب تولى وأعرض وأفسد. وفعل في هذه الدنيا ما يبعده عن الله عز وجل. يتمنى أمنيات عظيمة لكنه لا يتحقق منها شيء، وكلها تبددت. كل هذه الأحوال التي كان يقولها التي يدعيها إنها بعيدة، أننا نريد أن نتمتع أن نستمتع، أنه يريد أن يأخذ بيوم السعد حده، وأنه هذه كلها أشياء من الأمور التي تجعل الإنسان تزين له الشهوات والزينة. وأنا لا أقول للإنسان أنه يترك الدنيا. الله عز وجل بين في قصة قارون قال ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك. الإنسان يجمع ويوازن بين الدنيا والآخرة، فلا تطغيه الدنيا عن الآخرة ولا يتبتل الآخرة فيترك نصيبه من الدنيا، بل قوامه في الدنيا بما يقيم آخرته واجب. يقيم الدنيا بما يقيم له آخرته. يعني نحن الآن نتزود من هذه الدنيا لما يقربنا إلى الله عز وجل، ذلك لن نمكث في هذه الدنيا، لو مكثنا لمكث فيها غيرنا ومن هو أقوى منا وأشد منا وأكثر منا قوة وأكثر جمعا، لكنهم ما بقوا في الدنيا، ذهبوا وزالوا كلهم. لكن المطلوب من الإنسان يتزود من الدنيا بما يقربه من الآخرة. لذلك النبي عليه الصلاة والسلام كان منهجه ماذا؟ قال ما لي وللدنيا
ما أنا إلا كراكب استظل تحت ظل شجرة ثم ذهب وتركها. يعني كان بإمكانه عليه الصلاة والسلام أن يسأل الله عز وجل الجبال ذهب ويعطيها الله، ذهب بيعطيها الله، ليس ذلك على الله بعزيز، لكنه لم يطلب الله عز وجل من الزيادة إلا بالعلم. وقل رب زدني علما، لأنه ليقربك إلى الله عز وجل. العلم الذي يبصرك بالله ويزيدك من الله خشية وخوف. إنما يخشى الله من عباده العلماء. من هم العلماء؟ بعض الناس إذا قيل العلماء يحسبون بس اللي ماخذين شهادة دكتوراه والأستاذ دكتور. لا ما هو، ليسوا هؤلاء العلماء. قد يكون منهم علماء لكن ليسوا هم كل العلماء. العلماء هم العارفين بالله عز وجل، الذين يعرفون الله حق المعرفة، يعلمون الله عز وجل في خلقه وقهره وقدرته وفي كونه وفي ذاته سبحانه وتعالى، فيعرفون حق المعرفة. ولذلك يعلمون أنه سميع فلا يسمعونه ما يضرهم ولا ما يغضبه، يعلمون أنه بصير فلا يجعلونه يرى ما يغضبه، يعلمون بأنه قدير فيعلمون أنه بيده كل شيء وأنه يقدر على كل شيء، يعلمون بأنه بكل شيء عليم، يعلمون بأنه يعلم ما كان وما يكون وما سيكون وما لم يكن لو كان كيف يكون، يعلمون بأنه باري البرايا ومنشر الخلائق مبدعهم بلا مثال سابق، يعلمون أنه حي وقيوم فلا ينام وجل أن يشبهه الأنام، وهو العلي في دنوه وهو القريب جل في علوه، يسمع ويرى دبيب الذر في الظلمات فوق صم الصخر، وسامع للجهر والإخفاء بسمعه الواسع للأصوات. هذا هو العلم بالله عز وجل، الذي يعرف الله عز وجل حق المعرفة، ويعلم أن الله عز وجل متصف بالصفات العلى والأسماء الحسنى سبحانه وتعالى، وأنه لا يعزب عنه مثقال ذرة في الأرض ولا في السماء. أما شو الفائدة إذا كان الإنسان عنده شهادة دكتوراه لكنه ممن ينتهك محارم الله؟ هل هذا يعرف الله حق المعرفة؟ لا، ما هو ليس ممن يعرف الله حق المعرفة، وإلا لو عرف الله حق المعرفة ما انتهك حرماته ولا تعدى حدوده ولا تجاوز ما حده الله عز وجل له. فلذلك كم من أناس لم يتعلموا كثيرا لكنه عرفوا الله عز وجل حق المعرفة. لذلك تجد بعض الناس من كبار السن تجده أمي لا يقرأ ولا يكتب، لكنه من الذاكرين الله عز وجل، من السباقين إلى المسجد. هذا يعرف الله حق المعرفة أكثر ما يعرفه بعض من عنده أعلى الشهادات، وبعض أهل الشهادات تجد ما يجي لآخر واحد للمسجد، وبعضهم ما يحضر حتى المسجد. من الذي هو أعلم بالله عز وجل، هذا ولا هذا؟ فليست المسابقة في قضية أمور الدنيا، هذه أمور الدنيا كلها ستزول وستذهب. واحد يقول يعني سقطت يوم من الأيام من على الرصيف فانكسرت رجلي، وبعد ما انكسرت رجلي رحت وذهبت فجبرتها، وبعد ما جبرتها وجدت أنها جبروها على دخن أو كذا فتعفنت فأصيبت بداء الغرغرينة فقطعوها فبتروها حتى أصبحت صاحب قدم واحدة، ثم بدأت الأمراض تنتشر في جسدي وكذا. يقول سبحان الله، وأنا كنت بأتم صحة وعافية، وفي لحظة من اللحظات تغيرت كل حياتي 180 درجة. قال فوالله أني تحسرت كثيرا على كل فرض ما سابقت فيه إلى المسجد، تحسفت وتحسرت على كل قيام ليل ما قمته، تحسرت على كل صيام ما صمته، تحسرت على كل عمل صالح كنت أستطيع أن أفعله وما فعلته. قال تحسرت وأنا باقي في الدنيا، فكيف يوم القيامة، كيف في الآخرة؟ قال وجدت حسرة عظيمة. وذلك النبي صلى الله عليه وسلم يقول اغتنم 5 قبل 5. قال إيش؟ حياتك قبل موتك، لأنك ما بتتمي حي، ستموت. وغناك قبل فقرك، وصحتك قبل سقمك، ما بتتمي متعافي، والله أني أتي يوم أنت مرض. وإيش؟ وفراغك قبل شغلك، وشبابك قبل هرمك. أحد الأخوة يقول وصل عمره 55، يقول فجاني ألم في ركبي، قال والله ما استطعت أسجد. قالوا أنا كنت أسجد، قالوا ما عاد معك، لازم تصلي على كرسي. قال فوالله ما وجدت حسرة في الدنيا مثل هذه الحسرة،
إني ما عاد أستطيع أحط جبهتي في الأرض، مع أنه شاب، ما هو بشاب يعني في 55 متعافي، لكن ركبه ما زادت إيش تخليه يسجد. يقول فعرفت قول النبي صلى الله عليه وسلم: وشبابك قبل هرمك وصحتك قبل سقمك. تراني كنت أفعل أو يفعل الإنسان في الشباب ما لا يفعله فيه، ما لا يفعله إذا كبر، ويفعله صحيح ما لا يفعله وهو مريض. فهذه كلها من الأمور التي تدفع الإنسان إلى أن إيش؟ لأن يصحح عمله، وأن يعرف بأنها لن تدوم له مثل هذه النعم، وأنه يحتاج إلى أن يستغل حياته فيما يرضي الله عز وجل، فيما يقربه إلى الله، فيما لا يتحسر عن فواته يوم القيامة. لذلك وأنذرهم يوم الحسرة، حسرة سماه الله يوم إيش؟ حسرة، يتحسر كل أهل الموقف إلا من وفقه الله عز وجل للأعمال الطيبة الذين هم آمنون يوم القيامة، لكن غيرهم يتحسرون على ما فاتهم وعلى ما فعلوا. يقول لي أحد الأشخاص، يقول خطبت جمعة فكان موضوعي عن الحور العين، خطب عن الحور العين. يقول فجاءني أحد الأشخاص بعد صلاة الجمعة قال: يا شيخ، اللي قد وقع في الزنا يكرمه الله بالحور العين ولا ما يكرمه؟ قال: والله الله عز وجل هو الأعلم بنعيم أهل الجنة، ولكن من تاب الله عليه، وابشر بالخير إن كنت وقعت. قال: والله إنك يوم تتكلم عن الحور العين وعن ما جعله الله عز وجل من لذة بهن في الجنة، والله الذي لا إله إلا هو أن أكبر تلذذ بزنا أو معصية في الدنيا إنه ما يوازي ولا 1%، كلها شهوات زائلة، كذب، كلها كذب. قال: وقام يبكي ويتحسر على ما فعل، ويقول: أخشى أنه يفوتنا هذا النعيم في الآخرة بما استقدمناه أو بما فعلناه في الدنيا من زنا، وكذلك من شرب خمر، لأن من شربها في الدنيا لم يشربها في الآخرة. لذلك بعض الناس قد يفوت عليه مثل هذا النعيم العظيم بلذة أو شهوة زائلة، شهوة تجدها شهوة عابرة، شهوة مسكر، ولا شهوة زنا، ولا شهوة طغيان، ولا شهوة ظلم، ولا شهوة جبروت، ولا كلها شهوات. ترى حتى ظلم الناس، حتى التجبر على الناس، حتى الطغيان، حتى الإفساد، كلها شهوة طغيان يزينها الشيطان، يزين الشيطان للإنسان هذه الأعمال ليطغيه بهذه الدنيا، لكن يوم القيامة ماذا يفعل الشيطان؟ وبرزوا لله جميعا فقال الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا فهل أنتم مغنون عنا من عذاب الله من شيء قالوا لو هدانا الله لهديناكم سواء علينا أجزعنا أم صبرنا ما لنا من محيص. وقال الشيطان لما قضي الأمر في جهنم، وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي. الآن يا الخبيث تخلى الآن بعد ما إيش؟ فبعزتك لأغوينهم أجمعين. بعد ما أغوى الناس الآن إيش؟ يتبرأ. وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي فلا تلوموني ولوموا أنفسكم ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي، لا أنا بنقذكم ولا تنقذون. إني كفرت بما أشركتمون من قبل إن الظالمين لهم عذاب أليم. نستجيب بالله من عذاب الله. فهذا هو الشيطان الذي يملي ويزين لأتباعه وأصحابه هذا الطريق، يتخلى عنهم في ذلك الموقف في ذلك المكان، نسأل الله العافية والسلام. فلذلك أيها الأحبة نحن بحاجة إلى أن نتأمل الآيات التي ذكرها الله عز وجل في كتابه عن هذا اليوم،
ونتذكر الوقوف بين يدي الله عز وجل، وأن نتذكر أن هناك وجوه بيضاء وهناك وجوه سوداء، فكل من أحسن فوجهه أبيض وكل من أساء وجهه أسود، نسأل الله العافية والسلامة. ونسأل الله يجعلنا وإياكم من بيضة وجوههم في ذلك اليوم، ويجعلنا وإياكم ممن يثبتهم بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. اللهم ثبتنا بالقول الثابت في الحياة الدنيا والآخرة. اللهم احسن عاقبتنا في الأمور كلها، وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم أمنا في الدنيا والآخرة، اللهم أمنا في الدنيا والآخرة. اللهم اجعلنا في ذلك اليوم من الآمنين ومن الأنفس المطمئنة يا رب العالمين. أسأل الله عز وجل أن يجزيكم خير الجزاء، وأن يكتب أجركم، وأن يثيبكم على حضوركم واحتسابكم. ونسأل الله أن يجعل هذا المجلس حجة لنا لا حجة علينا. نؤذن ثم نقيم الصلاة إن شاء الله بعدها، وجزاكم الله خير. الله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد.